يا مساء الورد ومساء الفل والياسمين على أجمل متابعين في الدنيا كلها. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة وهنا. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض السمك المقلي المقرمش الخطير، وهعرفكم كمان كل أسرار السمك المقلي. هنعمله كمان بتتبيلة خطيرة زي تتبيلة المطاعم بالظبط، يعني هنعمل السمك المقلي النهاردة على طريقة المطاعم. وهنقلي كمان السمك النهاردة بطريقة جديدة جدا، هتخلي السمك معاكي مقرمش وجميل، وكمان مش هيشرب زيت معاكي خالص. يعني كمان السمك معانا هيبقى صحي لانه مش هيشرب زيت، وهيبقى كمان مقرمش وجميل ان شاء الله. يلا بقى يا حبايب قلبي نشوف هنعمل ايه. كده السمك انا جبته طبعا نضفته كويس جدا زي ما انتم شايفين كده، بيبقى في حاجات سودا في الجناب كده لازم تتشال، يعني السمكة من جوه تبقى بيضة وقشطة زي ما انتم شايفين كده. ونقعته شوية بمية وملح، وبعدين شطفته تاني بعد ما وكده. بعد ما شطفته من الماء والملح وسبته يتصفى، هنعمل له بقى التتبيله الخطيره اللي بجد احسن من بتاعه المطاعم، هتنافسي بجد المطاعم بالتتبيله دي. معايا هنا معلقه بابريكا، ومعلقه توابل سمك اللي انتوا شايفينها دي، ومعلقه كركم، ومعايا توم، ومعايا كمان كمون، ومعايا طماطم وفلفل، وكمان ليمون، بس الليمون هعصره في الاخر. كده هقطع الفلفل والطماطم في الخلاط واحط عليهم التوم والتوابل. كده انا بقطع معاكم الفلفل زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي. طبعا انا بشيل منه البذر من جوه لان الفلفل اللي انا جايباه ده حراق شويه، بس برضو بيبقى فيه سنه حراره كده بتدي طعم يعني حلوه جدا للسمك بتاعي. بجد جربوا السمك بالطريقه دي، هتنسوا اي طريقه تانية عملتوا بيها السمك. هيطلع معاكي مقرمش، وهيطلع معاكي طعمه جميل جدا. وكمان زي ما انا قلتلكوا هقولكوا تكايه كده تخلي السمك معاكي مقرمش وما يشربش زيت خالص، وعلشان طبعا يبقى صحي معاكي ما يبقاش شارب زيت ويبدأ يتعبك. والتتبيلة دي بجد بتخلي طعمه يعني حلو جدا، ما بيبقاش زفر خالص، وبيبقى ريحته كمان جميلة. كده زي ما انتم شايفين انا قطعت الفلفل وقطعت الطماطم وحطيت التوابل وحطيت الثوم، واحط كمان نص كوباية مية. كده التوابل اللي انا بوريكم ان انا هحطها، وتوابل السمك اللي انا وريتها لكم دي بتبقى جميلة خالص بجد، بتغير طعم التتبيلة دي كمان. يعني بتحطي كده معلقتين كبار من تتبيلة السمك الجاهزة اللي بتتباع في السوبر ماركت، بتبقى فيها توابل كتير جدا، بتبقى طعمها يعني بتخلي السمك يروح معاكي في حتة تانية خالص، بقى طعمه خطير. كده بقى زي ما انا قلت لكم يا حبايبي، نزلت بالتوابل، هنزل بقى بربع كوباية مية او نص كوباية مية علشان بس تشغل الخلاط معايا واعرف افرم التوابل بتاعتي. كده حبايبي دي التتبيلة بتاعتي، بعد ما ضربتها في الخلاط كويس جدا هبدأ اعصر بقى كام ليمونة كده زي ما انتم شايفين. بجد التتبيلة قبل ما احطها على السمك ريحتها خطيرة، تتاكل كده لوحدها من غير السمك. بجد حلوة قوي. انا اوقات بعمل التتبيلة دي واحطها جنب السمك كده، بيحطوا منها يعني ياخدوا منها معلقة كده على الرز وياكلوها، بتبقى طعمها جميل جدا جنب السمك. يعني ممكن تزودي وتحطي شوية في طبق جنب السمك تاكليها مع السمك، بتبقى جميلة جدا برضو. كده حبايبي هقلبها بقى وانزل على بالتتبيلة بتاعتي دي على السمك، واغلف السمك بقى يعني على قد ما تقدري. غلفي السمك بتاعك كويس جدا من جوه ومن بره بالتتبيله دي. طبعا انا السمك بتاعي وسط مش كبير، علشان كده مش قطعته بالسكينه، يعني لما بيبقى معايا حجم السمكيه كبيره ببدا اقطعها كده، مش اقطعها يعني اغزها كده بالسكينه غزه صغيره، علشان التتبيله تدخل جوه اللحم بتاع السمكه. بس انا يعني السمك ده حجمه صغير فهيشرب التتبيله كويس. كده زي ما انتم شايفين يا حبايبي ببدأ اتبل السمكية كلها كده من جوه ومن بره بالتتبيلة دي، وهسيبها يعني اقل حاجة ساعة في التتبيلة دي. لو تقدري ساعتين 3، يعني كل ما بتسيبي السمك بتاعك في التتبيلة دي كل ما بيشرب منها وبيكون طعمه مظبوط وجميل جدا. بس انا طبعا علشان يعني وقت الفيديو كده هسيب السمك بتاعي في التتبيلة ساعة واحدة. وكده شكل السمك بعد ما سيبته في التتبيلة. بجد يا حبايبي والله يعني مش عايزة احلف، بجد التتبيلة دي بتخلي السمك طعمه جميل جدا بجد. هنا بقى معايا الدقيق بتاعي، ممكن تحطي بقى مع الدقيق يعني لو عايزة سمك مقرمش بزيادة بتحطي مع الدقيق ده معلقة نشا او نص معلقة نشا.
انما انا مش عاوزاه مقرمش قوي يعني زيادة عن اللزوم. هو بالطريقة دي هيبقى مقرمش من بره، واللحم بتاعه هيبقى طري وهيبقى جميل جدا. طبعا انا ببدأ دلوقتي اغلف السمكية بتاعتي كويس جدا بالدقيق. دي التكة بقى اللي انا هقول لكم عليها. هتغلفي السمك كله قبل ما تقليه. هتغلفيه كله بالدقيق وترصيه في طبق وتسيبيه على جنب. وبعدين بتحطي الزيت على النار وتسيبي السمك، يعني بتحطي الزيت على النار يسخن وبعدين ترجعي للسمك تاني هتلاقيه زي ما يكون مبلول كده مندي. هترجعي تاني بقى تحطيه تاني في الدقيق، يعني بعد ما تلاقيه مندي كده قبل ما تقليه هتحطيه تاني في الدقيق. يعني هنحط السمك في الدقيق مرتين. وهوريكم برضو انا دلوقتي هغلف السمك كله بالدقيق واحطه في الطبق واحطه يعني اسيبه على جنب، واحط الزيت على النار وارجع لكم تاني برضو هتشوفوا السمك هيبقى مندي ازاي. التكة دي بقى اللي بتخلي السمك معاكي مقرمش جدا، وفي نفس الوقت مش هيشرب زيت معاكي خالص، لان انت طبعا غلفتيه مرتين بالدقيق هيبقى مش هيمتص الزيت معاكي. كده انا تبلت السمك كله، يعني غلفت السمك كله بدقيق. بصوا اهو ده بقى اللي انا بقول لكم عليه. بعد ما سبت السمك شويه صغيرين بدأ يندي معايا كده زي ما انتم شايفين كده، زي ما يكون مبلول كده مندي شويه. دي بقى لو قليتي السمك على طول كده هيشرب زيت ومش هيطلع معاكي مقرمش خالص. فانا ببدأ احطه في الدقيق كده مره تانية زي ما انتم شايفين يا حبايبي كده. بالطريقه دي بقى بجد السمك هيطلع معاكي تحفه. جربي بس الطريقة دي وامشي معايا بالخطوات واحدة واحدة كده، بجد هتعملي احلى سمك مقلي. وهتنسي اي طريقة تانية كنت بتعملي بيها السمك المقلي. هتنافسي بيها المطاعم بجد، هيبقى طعمه احلى من بتاع المطاعم واحلى من اللي انت بتشتريه من بره. كده حبايبي بغلفه مرة تانية كده زي ما انتم شايفين. طبعا هغلف الكمية كلها تاني من اول وجديد. كده بقى عمره مش هيندي معاكي بقى تاني خالص. كده بقى انتي اديتوله الدقيق بحقه، فعمره ما هيشرب معاكي الزيت خالص. هعمل بقى الكمية كلها زي ما انتم شايفين كده، يعني هحطها في الدقيق مرة تانية وهنبدأ نقليه مع بعض بقى، وهوريكي السمك بعد ما يتقلي ويطلع معاكي هيبقى شكله عامل ازاي. انا بس يعني حابة ان انا اوريكم الطريقة كلها، ما اقطعش الفيديو. انا مش عايزة اقطع الفيديو عليك خالص، انا عايزة اوريكم الطريقة كلها علشان يعني تعرفوا الطريقة عاملة ازاي. كده حبايبي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. وكده انا بعد ما خلصت وبدات اقليه طبعا بنعلي النار، الزيت بتاعي يسخن جدا، وابدا اما اجي انزل السمك بخلي النار وسط علشان السمك مش اول ما انزله يتحرق مني وما يبقاش مستوي. لا بعلي النار وبعدين اول ما انزل السمك بخلي النار وسط، وابدا بقى اسويه على راحته كده على نار تكون وسط. شايفين لون السمك عامل ازاي؟ ايه رأيكم بقى؟ بجد قولولي ايه رأيكم. السمك طالع جميل جدا ولونه تحفة، وبجد مش شارب زيت خالص زي ما انتم شايفين اهو. مفيش نقطة زيت في الطبق اهو، ولا على السمك نفسه نقطة زيت. مقرمش وجميل جدا، وبجد التتبيلة بتاعته مخليه ريحته جميلة ما فيهاش زفارة خالص وجميل. يلا يا حبايب قلبي بقى اعملوا السمك بالطريقة دي ويا رب تعجبكم ان شاء الله، ويا رب اكون عند حسن ظنكم. وانتظروني في فيديوهات جاية كتير ان شاء الله، وان شاء الله تعجبكم. ويا ريت اللي يجرب السمك بالطريقة دي يقولي في الكومنتات طلع معاه عامل ازاي. وعملنا كمان الرز بتاع السمك كده زي ما انتم شايفين بجد جميل جدا برضو، بس ما حبيتش يعني اصوره برضو علشان الفيديو ما يطولش معايا. بس اوعدكم ان شاء الله هعمله في مرة معاكم برضو علشان تعرفوا طريقته، بيطلع معايا مفلفل وجميل برضو. يلا هستناكي بقى تجربي الطريقة وتقولي لي عاملة ازاي. والسلام عليكم.